موضوع انك تطلع من مصر ده كان صعب جدا، ان انت بيبقى عندك المفروض خدمه عسكريه تقدمها، في قوانين معينه وحاجات معينه ما ينفعش تسافر فيها. فكان موضوع السفر بالنسبه لنا كان احنا كنا صعبين الموضوع جدا انك تخرج، وبالذات يعني في مصر. بس الحمد لله يعني على اخر لحظه قبل السفر بحاجه بسيطه كده ربنا وفقنا وعرفنا نسافر. اول ما جينا الصين طبعا ما كناش مصدقين ان احنا وصلنا للمكان دوت. طبعا بعد ما فاتتنا اول طياره المفروض كنا نسافر فيها، ان احنا جينا متاخرين يومين. فكان الموضوع كانه حلم بالنسبه لنا. احنا كان بقالنا سنتين بنتدرب. اول سنه قعدنا نتدرب طول السنه بنبراكتس، وفي الاخر ما سافرناش، فاحنا عدنا كل ده تاني السنه اللي بعدها لحاجه اصلا المفروض ان احنا كنا نوصل لها فتدينا اكسبيرينس اكتر، فنقدر نلعب في المسابقه اللي بعدها احسن. فدي تعتبر اول اكسبيرينس لينا ضد الفرق الصينيه اللي احنا لعبناها. فرق مختلفه وبلاي ستايلز كانت مختلفه، فدي فرقت معانا. Has not gone down and it's a 2v2, but Yusuf just dumpsters all of them. And that's now Anubis on match point against All Gamers, and that is a face of, I think, defeat there. Jordan, you don't know what to say, do you? I mean, Yusuf just went. احنا فضلنا نتدرب كتير قبل البطوله. بعد الانفيتيشن اللي اتحصلت في مصر فضلنا نتدرب يعني من ساعه البطوله لحد قبل السفر فتره صغيره. بس كان في مشاكل في ورق، ان احنا كنا المفروض نروح نجيب ورق ونجهز ورق عشان السفر. كان في مشاكل كبيره، فقعدنا اسبوع كامل قبل السفر ما عرفناش نتدرب خالص. حتى لما جينا في اول مدينه اللي احنا في الجروب ستيج ما عرفناش نتدرب برده، ما كانش فيه تدريب. كنت اتدرب قبل البطوله بساعه واحده بس، ورم اب بس. فكان في مشاكل كبيره انك تتدرب وتحاول ترجع الاستراتس بتاعتك وتراجع اللي انت بتعمله مع التيم بتاعك. كان في مشاكل كبيره بس. ان شاء الله السنه الجايه هنبقى موجودين هنا برضو، لان احنا هنبراكتس جامد جدا الفتره اللي جايه، ونحسن من كل الاخطاء اللي عملناها السنه اللي فاتت. وان شاء الله في الكواليفايرز اللي جايه هنكسب بسكور يعني. And it's now Yusuf in a 1v1. CY gets cleaned up, and again Anubis step up. The individuals are finding their moments, finding their rhythm. وانا لما لعبنا قصاد الناس دي، قصاد احسن فرق في العالم، كنت حاسس ان انا لازم اطلع اللي جوايا، العب احسن عندي عشان نثبت للناس اللي بره ان المصريين يقدروا يشاركوا في بطوله كبيره زي دي ويأدوا فيها ويلعبوا حلو، يبقى ليهم مكان فيها. Shut him down, but Snake has managed to get across. He has managed to get around to the side and to the back. We've seen this so many times before, and he's so aware of where All Gamers can be. Yeah, I've got to say, Anubis do appear to have excellent communication. You could even see Snake coming across there. نحب نشكر طبعا اهالينا واصحابنا والمشجعين بتوعنا ان هم كانوا بيدعمونا الفتره اللي فاتت بنسبه كبيره. وان شاء الله السنه الجايه هنكسب سيف اس عشان طبعا انا كنت مصدوم جدا، ما كنتش مصدق ان التصريح ده يطلع. واول لما طلع على طول كلمت اهلي واصحابي عرفتهم، وخدنا على طول اول عربيه وطلعنا على المطار، وما كناش مصدقين اول لما دخلنا المطار. فبحب اشكر الوزاره والاتحاد المصري. أنا يوسف محسن، مؤسس شركة أنوبس جيمنج. سبت دراستي في 2015 عشان أفتح الشركة. الحمد لله الحمد لله الحمد لله عرفنا نوصل اللي احنا وصلنا له دلوقتي، إن في فريق مصري فعلا سافر بطولة عالم زي CFS، وأخد الخبرة اللي هو محتاجها، إن هو يعرف إن الكلام ده مش مستحيل، ان هو زيهم زي الفرق الصينيه زي الفرق البرازيليه، بني ادمين زي بعض، يستحقوا ان هم ينجحوا بنفس الدرجه، يستحقوا ان هم يلعبوا على نفس الساحه. الفريق يعني مش قادر اقول لكم قد ايه عمل المستحيل ان هو يعرف يسافر. هيخلوا الموضوع متاح لاي لاعب العاب الكترونيه عايز يحترف بعد كده. الفريق يعني احنا في انوبس، انا وانوبس كلنا مفتخرين بيه.
متأكدين 100% ان الفريق ده هيعمل يعني ضخة كبيرة في المجال في السنين اللي جاية. الفريق من غير اي تدريب قبل البطولة بسبب ان هم كانوا محتاجين يطلعوا اوراق وحاجات زي كده، عرفوا ان هم يعني يقربوا يكسبوا واحد من ابطال العالم. فاحنا متأكدين 100% ان المستقبل فيه الخير، وان شاء الله بمساعدة الفانز بتوعنا وصحابنا واهالينا وربنا سبحانه وتعالى هنعرف ان احنا نوري العالم فعلا انوبيس ومصر وافريقيا كلها عندهم ايه وعندهم ايه يوروه للمجال الاي سبورتس كله في العالم. He can't do too much in the 2v1. Anubis finally find their round. They finally break that drought. And it's maybe a bit of a sigh of relief. Absolute pressure coming from the coach there. But اول حاجه بحب اشكر انوبيس ان هم فعلا ادونا فرصه شبه دي ان احنا ممكن ننافس وانك تسافر حلم حياتك، تسافر اكبر بطوله في كروس فاير. تاني حاجه اشكر اهلي ان هم ساعدوني وفضلوا واقفين جنبي وشجعوني ان انا اكمل في دراستي وفي نفس الوقت ان انا العب كروس فاير واهتم بالدراسه برضو ما ينفعش تهملها. فدي حاجه كبيره بالنسبه لي جدا ان انا العب وفي نفس الوقت تكمل في دراستك. برضو اشكر وزير الشباب والرياضه ان هو ساعدنا، ووزاره والاتحاد الالكتروني وكل الموظفين اللي فيه طبعا ساعدونا، ومفيش حد الصراحه ما وقفش جنبنا، فالحمد لله يعني وربنا. بحب اشكر التيم بتاعي لانهم في وقت كتير كانوا بيسيبوا مذاكرتهم ونبراكتس مع بعض، فبحب اشكرهم على كل ده. طبعا بشكر ربنا ان هو واقف جنبنا وقدرنا نوصل هنا لاكبر بطوله في العالم. واشكر طبعا شركه انوبيس ان هم ساعدتنا ان احنا نخرج الورق ونقدر نسافر، ووزير الشباب والرياضه والاتحاد الالكتروني. بحب اشكر ربنا طبعا ونحمده على النعمه اللي احنا فيها ان هو وصلنا لحاجه زي كده حلم حياتنا ده طبعا. ونشكر وزير الشباب والرياضه والاتحاد الالكتروني وشركه انوبيس. احب اشكر شركه انوبيس ان هي ساعدتنا وادتنا فرصه ان احنا نعرف نسافر، ان هي تساعدنا في الورق عشان نعرف نسافر. واحب اشكر وزاره الشباب والرياضه ان هي برضك ساعدتنا ان احنا نعرف نطلع ورقه تصريح السفر اللي سافرنا بيها. واحب اشكر ربنا ان هو ساعدنا وخلانا نعرف نيجي هنا يعني الحمد لله. طبعا احب اشكر صحابي واقفين جنبي جدا في كل حاجه، وانا في البطوله اتفرجوا عليا، وانا في الدراسه بيساعدوني. يعني انا مش موجود دلوقتي هم بيساعدوني، ولما هرجع هيحاولوا يذاكروا لي ويعوضوا لي اللي فات. فدي برضو حاجه حلوه جدا ان اصحابك يبقوا واقفين جنبك حتى بره اللعبه، مش لازم جوه اللعبه بس.